السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. رجعنا لكم في حلقة جديدة من برنامجنا اليومي، واليوم عندنا ضيف جديد اللي هو طارق. تفضل. أهلا وسهلا، أنا أتشرف إني أكون الضيف في الحلقة اليوم. لا والله حنا لين تشرف فيك أستاذ طارق. اليوم برنامجنا منور فيك. النور نورك يا حبيبي. طيب، عندنا 4 أسئلة للضيف. السؤال الأول هو كم عمرك، والسؤال الثاني كم طولك، السؤال الثالث كم وزنك، السؤال الرابع ما اسمك الرباعي. إيش ماني مجاوب على هذه الأسئلة يا قليل الحياء. حنا ما اتفقنا على هذه الأسئلة التافهة، لكن أنت جاوب عليها أول وبعدين أنا أجاوب عليها. ما شاء الله، أنت الضيف ولا أنا. أنت اللي تجاوب على هذه الأسئلة. أحمد ربك إني جبتك في برنامجي. أنت وقح وأنا قد شفت وقح مثلك. تعال اربيك من جديد. بس يكفي يا جماعة، ترى الموضوع ما يستاهل كل هذا. أخ يا عظامي، والله إنك ما تستحي على وجهك. على العموم أنا بروحي، يلا مع السلامة.